السلام. باقي العنوان ديال التبون، نديرو اشنو وقع. سكت بعد صافي. بغيت نطلع عليكم نقول لكم جمعه مباركة، السيروا اللي كيلعبوا، جمعه مباركة عليكم بالصحة والسلامة وكل ما تمناو. عليكم السلام سيدي عز الدين، تحياتي لك خويا، لاباس عليكم؟ الحداقه الحداقه والكساكس اليوم. صباح الخير يا وطني، تلقيمه سخونة. كنصايف شوية السمن، مشغولة في كسكسو. واحد الصاله عندي ما عرفت شكون اللي بحالي، قولوا لي انا حتى كندور حاجة كنكون حاطاها هنا شوية كنقلبها هنا شوية، بانت ليا بديك الصاله بغيت نقلب بابا ولكن نقول ما يرجع مصطفى. وسام صباح النور، صباح السرور. بنتي عطيني بنتي. لا لا بنتي. Grazie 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 اختي، grazie gracias gracias. امين مرحبا فؤاد، جمعه مباركة. المهم جمعه مباركة عليكم. تياري الصحراء الحلوف راه قباك هو التبون اللي خارج عليك. ويلي يا ويلي. قيصر الله يحفظك ويطول عمرك، مغربية مغربية، شوف من الشمال الجنوب ومن الشرق للغرب ومن الريف الى الصحراء المغربية، كنا يد وحده. وسام مرحبا، لا فيتا بلا حبيبتي مرحبا. ليلى صباح النور، صباح الخير، جمعه مباركة عليك. زيد في الحلالف، شوف وجد الحلالف، فهمتي؟ واي ابو ايمن وطني الغالي، راك عزيز وغالي، الله يحفظك ويعطيك صحيحتك. والله الا طالعه نقول لكم جمعه مباركة وندعي معاكم شوية، بلاتي نتحزم شي تحزيمه شرقاويه. المراة لا ما تحزمت راه ما كتشقاش. اش درتي دابا؟ هاي مشى بعيد السيد مشى بعيد، ولا كيدير عاطيني زمع الصبع هذاك. داش غادي نقول لكم. المهم شوف استمر. حنا اليوم انا نقولها الاخوان، ملي شفنا التبون، سعادة التبون كرئيس ديال دولة وظيفية زريبه، هو اللي العالم شهدوا داكشي راه ترجم العالم كله. شوف غتسحب راسك، راه انا دابا كندير هاد الحركات كترجم. وصل بان نتوما ما عليكم والو، نتوما مخلصكم التبون داير لكم الايفونات كيقول لكم شنو كديروا، استمروا سيروا. حنا كنمثلوا سيدي محمد السادس، الله يحفظ المغاربة، الله يحفظ العالم، عاش الوطن، عاش الملك، سفراء الحب الخير. عندنا اعراس، مرحبا بكم، ويلكم، تعالوا للمغرب، تعالوا لبلادنا المهاجرين، دخلوا تستثمروا، دخلوا تبرعوا. البارح خبر زين، الاسماك رخيصة في الاثمان، تهلاو في والديكم، تهلاو في اللي عزيز عليكم، صدقوا، عطيو، ضحكوا يا المغاربة، وربي يفيض رزقكم. هادو هما حنا، هادشي اللي كنديرو حنا. صافي صافي، وانتوما بقاو تابعين الاخوان. اخر ناري المخجه اخوان، انا حياتي في خطر وحياة حسابي في خطر. ياك المخ، ياك كتبتي لي داك النهار قلتي لي ما غاديش تضرب الحساب، والحساب مابقاش يتقعد، وليت بحال لعبه دوري 15 16، ما حشوماش عليكم، مالكم اش فيها انا لا بعدتو مني، انا كنتكلم مع من قلبي. اش بلادي ما نبغيش بلادي، علاش غديروا للصناعة هادي هنا باش تعرفوا راسكم واش كاين. واد الجنة قالك واه هبطي سكني تما، ومسخوط الوالدين. نارين الويلي تا هو جا، والويلي وكي داير لاباس عليك مع الصحيحة، حتى ربط السلوقيه حتى مالك غادي وتكذب الويلي. الويلي بارطاجا المخ، دوي مع الويلي. الويلي راه عندو دابا هو وصل 320 ولا ما عرفت كدا و30 في الحساب ديالو، كيتحارب معايا حيت عندي حساب معاه في الفيسبوك قديم، داكشي قديم كنت محناه. كنت حنا كان الويل ياك. عقلتي نهار عيطتي لتماره على ولدي علي باريش؟ ها الو الو البوليس تماره، الو علي باريش. عقلتي الفيديو كنتي كتقول السيدة سميرة بولانوار الوطن ولادك، وكتهضر معايا باحترام. دابا يا ولد الحرام وليتي دايرني رانا ما مزياناش وداير قصة علاش؟ باش تبوني خلصك اكثر. وانا مشيتي بعيدة الويلي، ما بشوية ما والو، كلام الحق هذا. نتوما حقارة، نتوما والله الا حقارة، هذا هو اللي كاين. طلعوا زعما تصور داير براسو مناضل مناضل، ولكن اجي نقول لك الويلي، انت حساب ديالك انت والاخت ديالنا اللي مكلفة بالاذاعه ياك، اش قالت لك؟ ها انت زعما كدير فيها واعر وكنتي كتخابر ضد بلادك، ولا مارا سبقتي كلمة الرباط العاصمة على جلاله الملك، ها وتما فين بداو المتابعة ديالك تلقاوك وطلعتي وكتكذب وتقول انا ماشي خائن وكديع ودير. اللي كيشجلوني ما عرفت شنو هذا، ماء معدني طبيعي. بسم الله. الليلي هو والليلي والله الا مسكين، والله شوف المخ والله الا تهلاو فيه والله العظيم. غنقول لكم ارحموا عزيز قوم اذا دل. مسكين اش غنقول، بقى معلق، ما هو منهك ما هو منهك، مازال حتى المخ والله الا كيعترف فوق كان مخ 58، كيقولوا ضرب الحسابات دير. كنعسل في بصيله اللي غتجي فوق الكسكسو، سمعتي بلاتي ندير فيها عسيله حره. اقسم بالله اشرف رجل. شوف المخ بينك وبين راسك، انا هذاك السيد لا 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 ما كاينش هذاك السيد. الاخوان كان لا ما فراسكش المخ، كان كيهز الميكرو كيمشي تما النواحي ديال هذا، كيدير براسو راه مصيفط وكيبتز الناس، وعندي الملفات ديالو قريبا غنحط كلشي. الويلي وجد راسك. كيمشي المخ 58 وكيمشي كيبتزهم وكيعطيو الاراضي وكيبيعهم ديك الساعة، مع يكتبوها ليه مع كيقلب البيع 6 7 كيجيبها في جيبو وداير براسو يا ليل يا عين. كانت مرتو الثانية جميلة اللي خداها باش تسلكو تحرقو، وملي عرفاتو خائن والخبر راكم شفتوه دابا كيبكي وكيقول مرتي ها ولادي عابوني. المهم ما علينا الله يستر. كتصيفط ليه سبادرين ماركة، كيمشي يشري ديك المدرحه واقف ملي جراو عليه من الاذاعة كيدير هكا خوتي ال échantillon ديال les espadrilles كيحط. انت كتشوف l'original ملي كيدير لك في الميكا كيدير لك ديك المدرحه ديال سمي، وهادوك كلهم كيبحثوا عليك، كلهم كيقلبوا عليك. دابا الاخوان المهم هاد اللقطات، اللقطة الزوينة، انا ها نتوما كندير لايفات ومشاهدة طايحة، قولوا نتوما الله اعلم ال signal، ولكن اللقطة الواعره غتلقاوها عند هذاك سميتو ال manager ديالي اللي كيدير ليا الاشهار، هو اللويلي على الصفحة ديالو اللويلي والدماحه اللويلي. فيما كانت شي مراة، فيما كان شي حد داوي على حبو لبلادو كيهزو، وهو مسخوط الوالدين ما عنده لا اصل. والله يا راه يلاه قبا بدلتي الكنية اللويلي. علاه كل مراراك يتكلموا عليه يا ولا انا شكون هذا يا المخ صلي على النبي صلي على النبي، خلنا عليك بالله لا ما صلي على النبي. وانت دابا قلتي المخ 58 بيني وبينك، وادخل على الصفحة ديالو غتلقى المعنى والجواب. انا اليوم غنفرشك اللويلي والصفحة ديالو المخ ما كاينش. على اللي دايز كيشدوه ويحطوه. علاش؟ كيقول لهم انا مزوق فيكم، انا مزوق فيكم دوا عليا، انا مزوق فيكم جاوبوني. هاد العبده اللي قدامكم راه من 2016، 17، 18 و19 كيديروا عليا فيديو، والله العظيم وليداتي حرام عليا ما عمرني جاوبته. باش نقول لكم راه حتى التيك توك وراه قلت لي علاش live كيدوى طف كيسالي، ولكن هو كيهز داك المقاطع وينشرهم. انا اصلا ما عمرني كنت كنجاوب. وباش تعرفوا كذاب هذا، كنا درنا واحد الرحلة في 2007 الاقاليم الجنوبيه، انا والمجتمع المدني و les fenders ب les motos، ومشينا وجينا. كان عندي الحساب الفيسبوك خاص، كيفاش وصلوا لي التصاور الله اعلم. انا اللي كنشوف السيد كاتب عليا وهذه مكثت 3 ايام عند دار علي باريش وشرات له بارطما 25 وعطاتو ماطر ب 40 مليون 30 مليون. انا مع وصلت لفرنسا كنلقى داكشي كيكتب عليا هو في فرنسا، كيجاوبوه سميتو الصحافة في المغرب. درت الوسط شوية ولا تشهير شويه، جاوبوا وحدين اخرين. دخلت على هذيك واحد راه الدكتورة امال بوسعاده، دخلت دارت براسها راه دير هما راه مع بعضياتهم، ردوا بالكم المغاربه، هما راه groupe واحد. دخلوا وشفتوا على مزيان فرشخ كلشي كبير. ملي بركت كدوي معاه دوي عليه، دخلت وسط من المجموعة اللي كنا انا ذاك مناضلي ديال الفيسبوك كنصاحبوا راسنا حنا اللي مع راحنا، وما راه الجنود البواسل وسيدنا الله ينصرو هما اللي مقابلين الحداده وحنا هنا نناضل ندافع. الله يسمح لينا. المهم ما علينا، انا ما كنتش نعس. راجلي كان ملي يدخل يقول لي نعستي ناري البلاد مشات في خطر، كيشد فيا كيقول لي انت رحمي راسك مريضه ارتاحي نعسي. كنقول لي لا اش داروا شنو داروا، كيقول لي يلاه يلاه ارتاحي. عا كيطل كيقول لي شتي هذا هو اللي غادي يدير شي. اقسم بالله العظيم شحال من واحد مع كيشوف هذاك راجلي شريف الله يطول عمره ويحفظو ليا وليداتي، كنقول لي هذا هايديروا فك غايد جمعه براك لاله مريم. والمهم سمحوا لي انا داكشي اللي خرج عفوي راه كنقول لكم فيه. المهم مرحبا بالجميع. المهم بقات غادا القضية بحال هكا، ناض السيد كيتجبد شويه، كيبانوا ليا وحدين باغيين ديك الساعة بان داك اليوتيوب، قال لي بغى يدير شي قناة ديال اليوتيوب بدا يتصور، كلنا سميرة ابو الانوار وكلنا هذه شي كيسب فيا من شي كيعاير فيا. ولكن تحياتي لشي شرفه وشي ناس الله يحفظهم الله يطول عمرهم. كهاد الذكرى هادي كتفكرني في واحد الشريفه رانيا، واحد المراة طيبة مسكينه حتى هي عفوية ديك المراة، وكانت جات عندي وشفتها. المهم ما علينا، هذا هو القص. وانا شخصيا ما كنتش كنجاوب هذه باش نقول لكم، ولكن الويلي القضية ديالو الفيلم ديالو دخلوا الحساب ديالو. دخلنا عليكم بالله الاخوان، نتوما حيت المشاهدة قليله عندي انا ما بغاش نشهروا وزايدين راه مديرينو، وكيدوي على كل شيء وكل شيء. ومرا مرا بعيدة على الدفاع الوطن، كدير المحتوى ديالها مطلقه بوليداتها مسكينه، عاودات لقطة طرات لوليدها مع ولدها مع راجلها وكتبكي. ناري ناري الاخوان شهدوا بالله، هذا واش فمو شي حس ها ومدوز مسكينه كيضحر عليها. ها هذاك الشاكمه يا الكلب شريتو ودرتو ليه فم يا الويلي، تعترفتي راه طلع سعيد البارصا وكيقول لهم هادي ما خلينا ما درنا لامها وما هذا. المهم انا ارجل من امكم، ما خليته ما درتو وما رجعتش اللور والكذوب ديالكم، وخلي لي ربي زماني اللي ولد الحومه ديالي. هيا تنوض كاع ديال الويلي هذاك راه شريتو هذاك الويلي. علاش باقا انا مرات سيدك وبولادي رغم داك الكذوب اللي تقال وعطيتو عليه فلوس، راه خرج كيعتذر وقال المهم سميرة من جديد، وهذا الله يسهل عليه اللي غلط ولا غرو الله يعاونو. ولكن كنقول لك يا الويلي تنوض، هاي شوفوا الويلي، شوفوا باش تعرفوا راه السيد متبع. اذا انت هو الرئيس ديال هادشي، وانا غادي نعطيك الرئيس ديال هذاك الشيء كله، الاعتراف من سعيد البارصه بان الشيء كلشي اللي درتوه باش ترجعوني الله وانا رجال منكم، وهادشي جا عفوي. بلاتي غيتحرق ليا. ها نهار طلع بقى هنا قال نسميك راجل. بلاتي نشوف خويا، بقى نعطيك. والله الا لا هادشي واعر، هادشي الدواء او الدماحه، حيت الانسان اللي كيمس الانسان عرفتي اش كيكون؟ يكون هو قليل الادب. وانتصرت عليكم وطحنتكم. شحال سنوات دوال الويلي عمرني جاوبتكم على داك الشيء. حتى كنخرج انا وزماني وليداتي، انا فواد وانتوما فواد. الله يسمح على التيك توك، لا التيك توك، ولكن انا دويتها باش نفضح امك، باش هاد الناس كلهم يعرفوك على حقيقتك. هادو انا ما داويش مع المغاربه، المغاربة عارفينك ما يشموكش. الاخرين اللي دايرين راسهم فك باش يعرفوا. حتى راه باغا ندير الكسكسو، جايين عندي الناس وحده الله راه وبادي طفيت على هذا نتعصب باش تعصبوني. لا الاخوان، ها هو الويلي، اسمع. نهار السبت. يسمحوا لي الاخوات اللي غيجبد سميتهم هذا، ولكن فهموا واش كاين. ما غاديش نقول لكم بالضبط التوقيت، ولكن ربما غادي يكون في العشيه، ربما يكون في الليل، باش نقصروا غير هذه المسالة هذه اللي سبق لي ولحيت عليها مرارا وتكرارا. هاد بنت المملكة وهذيك وحده سميتها كرغلتي ولا كرغولاتي. لا لا، نرجس. كرغولاتي، كريغيله كريغيله. كريغله كتقولها على اللي مخلصينك. وزيد عليهم ديك سميره، وزيد عليهم ديك فتوحه توحه، وزيد عليهم ديك تحياتي فاتحه. ولا تحصى جي وحده سميتها جي وكيكي. المهم واخا خلصوا تبون خلص. عرفتي هادو كلهم كلهم راه النهار اللي سمعوا شهادة منين؟ من هذا الحريمي. غيطلع ليا واحد drapeau. الاخوان سمعوا سمعوا. جيت وقلت لكم الاخوان، ها انتم، ها جيت قلت لكم الاخوان، هاد الناس. تحياتي العزاز. نتمنى، حيت انا شي مرات كنمسح. راك تمسوح. وصلت الرساله، اللي بغى يفهمها يفهمها، اللي ما بغاش يفهمها. يفهموا. كان الويلي هنا رئيس عصابتك. شتي هادي. الاخوان، الويلي هو اللي دخل لي نهار الاول فاش خاد اول 2000 اورو، وكانت حلوه. ملي ضاق ديك ال 2000 اورو اللي توسط لي فيها الويلي هو، ولكن فاتهم. وفاش مشى استقبلوه الويلي من تما هبطوه، عقدوا له السروال بسلك في تيندوف، شكوا فيه. السيد كان في اذاعة وكان يقول عشان الملك، وكان راه دابا يقولوا راه واقيلا معانا. الويلي زكا راه واقيلا حتى معانا. غنقول لك علاش. واش البارح انا ديك اللقطة كنعاير فيها عمي التبون وكنقول ليه حرامي وقليل لاصل وانت مسجله، اذا كتعاير التبون فمي. L'adresse، ردوا بالكم، هاد الناس راه تا مغربي، راه اي مغربي كيبقى مغربي في القلب. حتى حراميات كتكون بين الجلدة واللحم. هاد السيدة اللي غنوري لكم. الويلي سيدك مصطفى، مرته الاولى هو راجلي الاول، والدين خمسة ومحافظين عليهم، يا ربي تحفظني وتحفظو تحفظ لينا وليداتها. حتى شحال والدو لاح انا دوك كتب، عرفت سميت راجلي، كتب سميتو كنيتو، افتخر به، ريادي ولد البلاد وهاز بالعلام والعز ليه والكاع الرياديين ولاد البلاد. سمعوا الاخوة. اخطر المجرمات هما هذه. قطعتي علاقتك مع ولادك. بلاتي، عاود عاود. سمع سمع. يجعلوا يفهموا، شتي. ردوا بالكم، حيدوا لي l'abonné. غنوري لكم، هذه هي اخطر المجرمات هما هذه. قطعتي علاقتك مع بلادك، كنتي تم غادي لبلادك خاطر والديك. اش امك حقا ماتت الله يرحمها، ولكن يلاه مات هو برك يضربك الغربي هنا. عيتي لا والدي، راه الوطن ام، كون عرفتي بان الوطن ام. كتعرفوا هذه. الوطن. ناري يا خوتي ناري، شوفوا راه كيمحنهم فيا ناد القريص وعا جوج كلمات ما عرفت جا علق ليا، قلت لهم هذا راه طاطا على والدي. راه كي علاش قلت لكم راه كيتوجعوا. الويلي راه واحد المرة قلت ليه فيسبوك مارس 2016، قلت ليه كنتي دابا قراعيتي وخيابيتي، كنتي في الاذاعة على مزوينات، هو بغا يتسطى. خوتي عرفوا نعطيكم منين تقرصوهم. سمعوا. كتعرفوا هذا. الوالدين. خوت الوالدين. خوت الوالدين تابع شكون؟ وريني الدكاترة اللي تابعوا. اي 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 اي، انا مسخوط الوالدين. انا منبوذ. انا واحد الانسان. كتعرفوش هاد السيدة هادي؟ شوفوا بعدا غير الدار ديالها، شوفوا شفتوا الدار ديالها، راه ما تلقاوش التصويره ديال باها. لا ما كاين. ولا ديال راجلها. لا والو. ولا ديال ولادها. سيدي نبيل هرباز. ولا ديال امها. لا والو. ولا ديال خواتها. لا والو. ابدا. ديال محمد الخامس. تبارك الله. في بيت النعاس كاين التصويره ديال محمد السادس، الله يطول عمره ويخليه لينا. في بيت ديال التصويره ديال الحسن الثالث، باقي امير، الله يطول عمر سيدي الحسن الثاني. اييه. المهم الدار يا جدكم كلها رايات وكلها تصاور. الزاوية قصر، دابا هادي دايرة القصر في الدار ديالها. هادي من اخطر المجرمات في عالم التواصل الاجتماعي، هادي من اخطر المجرمات. فاش كنقول لكم من اخطر المجرمات راه من اخطر المجرمات. علاش؟ هذه هي سميرة ابو الانوار. تبارك الله تبارك الله، كيعرفوني. اسم العائلي ديالها، اسم الشخصي ديالها. تبارك الله، سميرة ابو الانوار. الله اكبر. هذه الوحيدة اللي قدت يا جدك كاع الاحزاب السياسية، كاين اللي طاحوا، كاين اللي مازال واقفين، كاين جمعيات اللي مشاو، كاين رؤساء الدولة، كاين رؤساء جمعيات، رؤساء نقابات، رؤساء وداديات، ورؤساء انت ناس كلهم تنح. هذه ما تقدرش تنحيها يا جدك. هذا المهم لالاك الشارفه هذه، هاد الشارفه هذه اللي كتشوفوا قدامكم هنا، اييه، هذه بوحدها اللي غادي تجلس يا جدك. يموت الحسن الثاني، ما عاش في هذا الحال. المهم هنا باش غيبدا يقتل في ملوكنا هذا الكلب حسن الثاني الله يرحمه. نعطيكم الويلي، هذا كيعترف بان تنحي، بان بزاف المناضلين والمناضلات والاحرار والحرائر جريتوا عليهم وحيتم مواقع التواصل الاجتماعي. اذا دوك القصص دوك الكتب اللي كتكتب وهذا والطيطيطي والنينيني والنينيني، حينما يقاس الشرف اول واحد الا كان هذا المراة ملي كيبقى مع زمانها راجلها كيقول لكم انا ومرتي وشرفي وولادي فداء للوطن، حنا وملايين. وهاد لادا سيدي نبيل هرباز اعتز بك، تاج راسنا، مناضل حار وكبير، وحتى هو مناضل كبير قهركم. ولائحه طويلة من المغاربة اللي قدام، لان اللائحة خوتي راه فيها ناس قدام، وراه هذه هي النقطة. وانا بغيت نتقاسم معكم هادشي باش نحكي لكم القصة، وباقي الهضرة طويلة. المهم حتى لا اعطي اشهار ولا قيمة لنفسي ولا انا اضعفكم وانا طراب رجليكم باش نقول لكم تقواو، راه كيمشيو لكم الشرف ويعلمون بان عندكم الشرف. هما علاش كيمشي لك الشرف؟ باش اغلى ما عند المغربي هو شرفه، وهذا الشيء باش كتضرب المراة المغربية والعتاب الشريفة والبلاد، وكنا نكونوا يد وحده، شرفنا في الوحدة الترابيه وفي الوطن. حنا هنا داخلين ما تجاوبوش. وهاد الناس اقسم بالله سنوات وانا ما كنجاوبهمش لدرجة ها ركبوا اش من شرف الويلي. نعم حينما تتكلم عليك انت وقصتك والحمل ديال ميمتك اللي حملات مع واحد من البوليزاريو اللي مبروك عليك، يلاه لقيتيه قالوا لي في الخيم وبدلتي السمية وعقدوا لك السروال بالسلك. المهم دخلتي في داك الحزب، ميمتك كتبقى تاج فوق راسنا، الله يطول عمرها والله يحفظها. هي غرر بها داك الانسان ومشى في حاله، غروا به. والويلي الله يرحمه تا هو مسكين اللي كان مسمينك عجدي التبخه كتاكل الشياطه ديالاتي هو اللي جمعك. ولكن انت نقار الخير الليلي اللي احتواك وما دفنتيه، دفنوا على الرجال. وميمتك دابا امك والانسان امو وهو باغي الشر لواحد الوطن، امو كاينه في ديك الوطن، امو تعترف بمغربيه الصحراء هي وقبيلتها. ويكفينا بانك قطعت بك وليتي كتعترف بان راه حيدوا لك سميتو الوليدات، هربوا عليك. جميلة لاله العيالات اللي واخده والده معاها محمد حمد الله يطول عمره اللي خليتيه بلا وريقات. هاد السيدة اللي كتسب فيا انا دعمت هذيك الاسرة وعاونت مرتك الله يحفظها، ومرا بنت الخير، وهذيك هي اللي قالت لك سير بحالك. اما الاخرى العقيرب اللي كتصرفقك وكتعطيك هذيك باقا معاك. ولكن المراة الحرة واحد المراة خوتي واخد تبارك الله، عندي الصورة ديالها ولكن ما نوريهاش، غزاله بنت الناس وعزيزه حتى على امك بلا مرة، ها العين والزين وكي دايرة. وبقيتي تليتي مع ديك مسيميمه، راك توريتها لكم الاخوان. ناري واش كدير ليه، ناري اش كدير ليه بالعصا. اقسم بالله شي ملي كيطلع ال live وكيشد هذا وبدا يعاير في الملك وعاير، اقسم بالله لا عاواك العصا مع هاد المراة. تيقوا بالله. واليوم جمعه كبير عند الله. اخوان خليوني طيب كسكسويه سروا هادشي اللي كاين. ودابا هذاك السبان وهذا سنوات الاخوان كيسبوا الشرف، كيتكلموا ها هو جاب واحد السمية كيكتبها. هذاك راه كاين الفيديو، انا ما بغيتش باش غادي نبدا ندير كيعتذروا ويديروا التخربيق اليوم هذا يسبك يدير. المهم عطيتو خسرتو على هاد العبده الضعيفة فلوس عا باش نرجع الله. دابا كيقول لكم سعيد البارسا هذه ما تنحاش، وانا كنقول لكم في هاد الصباح ما عنديش ما نخسر، راجلي تاج راسي واخدني من الحومه من قدام من الباب، ها دارهم ها دارنا، فهمتي اللويله والدميميحه، العز والشرف، وليداتي كيفتخروا بيا ودافع على امه ومملكه عظيمة. ما انا تابعه التبون مسطي، ما انا تابعه الاغتصابي ديال بن بطوش، تابعه سيدي محمد السادس، وتابعه الجنود البواسل، وتابعه السلطات والمغاربة الاحرار، وتابعه سيدي نبيل هرباز، وتابعه كل هو مغربي حر، اللائحة طويلة. وعلي باريش اللي هبلكم وسطاكم، هذاك البطل اللي نهار يا اللويلي في راسكم الاخوان، نهار حرقوا لي الطاقية، كان هذا الكلب هو اللي شافني من بعيد وكيقول لهم هذه عياشيه عطيو البيه خبطوا بيها، وهاد الفيديوهات بصورته وبوجهه، وكيحرض ومحرض الجزائريين. وكانوا انا ذاك 6 ولا 7 الكيران كيضربوا في هاد العبده، بقيت واقفة رغم الالام وعندي des appareils في ظهري وما طحتش لكم. قوة الوطن، كلمة عاش الملك سند، والصحراء مغربية. حنا راه عاك داوين فوق الشبعه، ما كنتو رجال لا نتوما ولا الكابرانات اللي كيخلصوكم. هيا بينا مالكم ها ما خدامش عندكم ال GPS؟ الويلي فاش كنتي طالع حتى هذاك سميتو بن سديره وكيقول لك راه مدخلوا للسماره وانت كدير هكا، لا باقي ما وصلوا. شحال اخوتي بين السماره والعيون كون جايين نمل 4 سنين من الكركارات، ها دخلتو شميتو واحد الحوتات وكلتو الخبز كارم تما، الخبز كارم واتاي، ولقاو واحد الجلدة طويلة حاشاكم ما عرفتش شنو هي فيها، وقيلا دايرين فيها الحليب غبرة تيخلطوه العازل حاشاكم، والعيالات والرجال والجروبات اللي فاش لحتوني ليهم، اللي هزيتي الرقم ديالي كأنا رئيسة حركة من الفيسبوك يا الكلب ولحتيه ليهم، خنزكم كل عندي. كون كنت شي وحده باغا ال buzz لا دعاكم النار نحط لكم اش كان كيطرا عندكم في الجروبات وداكشي ديالكم. ولكن العز والفخر النساء الحرات، ونشكر ملي عاودت هاد القصة كلها، نشكر كل من دعمني في الاوائل في هذاك الحدث وقواني، ومن بينهم علي باريش الله ينصرو والله يرضي عليه والله يقويه. اي groupe يلوحوني ليه ولا بحرام بركم السب كنلوح ليه الرابط مسكين ودخل يعاوني الله يحفظه. وسيدك المصطفى لمك راه غايب، كون عارفو فين والله الا من طيارة لطياره ومن سفريات. انا نوض سيدك مصطفى بغيتي تخدم عندو تجر ليه الباليزه ديالو ديال السفريات، كيمثل بلادو ومثل وطنو وفتخر بيه وفتخروا بيه ولادو. سمعتي شركات حاله في ايطاليا وهنا الحمد لله كيقري في ولادو وكيدير في مستقبله، سمعتي وخدام وطنو. اما حتى الويلي ولد الدماحه يخطوك درك فلوس العسكر داك النهار كتطلب. عطينا دابا قدام هاد الناس لا دريسه، اقسم بالله تنصيفط لك انا داك ايفون، عاونوني دعموني، انا راه مستعدة نقولها للمغاربة الحرار ونديروك تكريم. طلع لا كنتي باغا الفلوس حنا نديرو لك، حنا نعطيوك الهدايا ديال الفلوس. شحال رخاص طلبوا على الفلوس، كان الوطن غالي غالي عليكم. وشحال من مغربي ومغربيه راه ما تحيدوناش من الطريق. علاش؟ لاننا مغاربة، لاننا شرفه، لاننا ندافع على وطن. سمعتي؟ والمخير في هاد الناس هادو مساكن راه اللي لاح عوار راه مدايره مسكين من فلوسو، من فلوسو، واللي ما عندوش كيقدر يمشي يجيب وخلع عطاه شي حد هدايا وكيقلبها ويعطيها لخوتكم مدورينها مع بعضياتنا. ها ولاد الشعب، لا اله الا الله محمد رسول الله، اللي عطاوه كيشارجي واللي ما عندوش وكندعموه في بعضياتنا. الهم هم امك تا فلوس تبون وعاد الخائن ويدوروا معاكم، وعاد لا دبرتي على شي خائن ديه عطاوك فيه الحلاوة ومدورينها، وعاد الايفون. ولكن مخير في المغاربة واخا يكون تليفونه مهرس خدام به. التله علاش؟ ما قضيتيش تحيد حتى هذيك الزغبه اللي هنا، علاش؟ حيت ايفون دايرو بوجهك. اخوان الويلي مشى حسن بغا يحل التليفون ما عرفوش، يبكي. هي فاش بكا وعيط على المرابيه وصني تليفون عاونوني، قالوا لي عطيناك واحد، قضية فيها واحد الراس. بقى دازت سيمانه تقلق، قطعوا عليه كيصاحبوه ما باعوا ولا دار شي قالب ولا شي حاجة. تغوفل السيد شعل التليفون ويشعل. عاد عرف راه داك ال réseau اللي عنده واحد الزغبات في القصة ديالو هي اللي خاصها تبقى، راه هذيك هي ال code PIN ديالها. دابا الاخوان، نداء المغاربة الاحرار اللي في باريس، الله يرحم الوالدين، اللي عنده شي ماكينة ديال الحسانه وبان لي الليلي دوز لي على هنا يفكنا منه على سيمانه تتنوض، حيت خاصها تنوض وتشد نفس تتعود ديرهك بحال ال réseau. والاخوان خليكم نمشي نطيب كسكسو، يلا ولا باغي نطلعوا. وين هما ولادك؟ نتوما مرض، اللي يسول على راجلي، اللي يسول على ولادي. ومونة تحياتي لكم اخوتي. والويلي شتك شاد في هاد الكلمة، راه مول القصة اللي كان موراها راه عاودنا لك، راه قال لك اش كاين اش كاين، قصة خاوية داكشي. البينة على من ادعى، وانا نتحدى امك جبت شي اثبات على لالاك، ماشي داك الهضرة كتهضر تكذب وتخوي ودير وطلع طلع بكل ثقة. لا تا يا الويلي يا ولد الدماحه. الليلي جمع راسك، جمع راسك. دابا كاين شي اعلامي غيكتب هاد لك ناري الليلي مشى فيها اخوتي. راني شريفه ديك المراة، الله ينعل والديك، والله الا ديك المراة شريفه مسكينه. والويلي وما كنتش انا معاهم في هذاك النهار قنيطر، حتى سقلب على وهذوك كانوا سميتو دريات اخرين، تا مشيت انا وتلاقاو مع راني، تا ما عرفت حاجة. ورانيا تحياتي لك اختي الغالية من هذا المنبر، توحشتك واحد المراة طيبة. اودي اش غادي نقول لكم، ايام والله الا ايام دازت، ايام دازت، وحنا باقيين بعزنا، وعاش الملك بالزمن باباكم، وعاش الوطن، والحمد لله. تحاربت علاش؟ الصحراء مغربية، صباح الخير يا وطني، وكنعطي الايجابية وكلام من القلب، وداك الشيء اللي كان، داك الشيء اللي كان، داك الشيء اللي كان. الويلي كيقول لكم واحد شاق ما شاد عليا فيديو، الشاق ما عندك شي فيديو طلقوا، ايوا شاد هذا المقطع وطيلي، وسيرنا على الله وعلى امك، وسيرنا على الله من 2016. ايه الله يطولها في عمري، سمعتي؟ ما انا باقا مع امكم واقفة. عاش الوطن، عاش الملك، والصحراء مغربية، ويكفينا عطينا لباباكم علاش دورو. المغاربة كونوا حرار. وانا راه بقى فيا حاجة للويلي، ديك المراة حيد لها الفيديوهات لان مسكينه على وليدها وعلى هذا. فانت واحد الكلب، مازال انا داخله في هادشي معاك للصحراء هذا، وانت كتغني وحنا كنغير، حنا هذا لاعبين كره في الدرب، فهمتي؟ ما داخله لا الهوات ولا فهمتي، حنا كنكوروا في الدرب. ما قولش نقريحه البوال والتبون وهذا، اللي بغى شي حاجة راه رجالنا، راه رجالنا القرقارات. ها سمعتي؟ وفي الحدود، وملي عقدتي سريويلك بسلكم مشيتي خيام ايه العزة والكرامة، مالك ما بقيتي؟ علاش ما بقيتيش في العزة والكرامة؟ ها كدور ويصور اخوتي، ناري ناري ناري، والبرد والبرد اخوتي المغاربة. واحد الحك ديال كوكا وقيله هو اللي داود الحرم، شربوا له حوتم. ملي كيتحرك داك البرد هو يصور، وكيتسمع واحد تسمع واحد الغراف كيدير تلاقى مع الدراري مساكن، الدراري بان لهم التليفون وبان كيشدوه ويقول لهم انا الليلي، هو شكون عارفو؟ ما كيعرفو مساكن على الليل والنهار والعالم بهم الله مساكن. هذا هو اللي كاين، هذا الله ينع. شو دابا غادي نبلوكيك انت كلب، والله الا انت كلب. يلا سير سلم عليهم، ساعتك سالات، سير سير الكلب. ويلي كلكم هنا، تبارك الله تبارك الله، تنانة هي. لا لا الاخوان، انا القلب الضعيف لا يتحمل. النانه لاباس عليك كي دايرة؟ النانه راه في الجروبات كتقول لهم هذيك راه فاعله تاركه ودايره طاطاط على الراجل وما عرفتش شنو ديك الهضرة، تعرفوا هما الشرف اول ما كيضربوه فيه كنسمع فيها كنضحك شي، تقول لهم راه لا راه كتجي تخدم عندنا في الديور ب 10 اورو في الساعة، وانا نجاوب الو النانه دابا عاد اللي كيفسد راه كيكون عنده الفلوس، كيفاش غيجي يخدم عندك الدار ب 10 اورو؟ انت عارف هاد الناس. شوفوا هادي انسانه، ها والله اختي مارينا راه كان مقشبين باباهم، بقى فيا ولد الحرام. دابا كان الاخوان والله ما كان live، وكان راه طالع نقول لكم جمعه مباركة وباغا نطيب كسكسويه، وحق الله العظيم الاخوان غادي نقطع دابا بعدا باش نخليكم. احبكم في الله، الله يعزكم والله ينصركم. حتى l'après-midi ان شاء الله نغدي وليداتي ونغدي، غيجي راجلي مشى دا وليداتو عندهم شي حاجة ديال l'entraînement، غدا عندهم ماتشات. الله يعزكم والله يحفظكم والله ينصر سيدنا مليكنا. وشوفوا من الاخر راه ما مقصوده لا انا لا انت، راه حتى واحد في مواقع التواصل الاجتماعي ما بطل ولا يقول لك انا دايروا فيا. والله لو كانت شي حاجة تخاد بالمعيور لا داك رانا ما عرفتش شنو هو. شوفوا لا اخوان المغاربة، المقصود ملكية، الوحدة الترابيه والوجود ديالك انت كمغربي دار العالم كله، انت الاساس. انت شحال من دولة، الجزائر راها هايره بكازا، شحال من دولة اللي كتحرض وكترقص في الجزائر، ما الجزائر مساكن الله يدير لهم تاويل، راه والو، ولدهم هكاك رضعوهم هكاك على الحقد، راه كيزاولوا. والله ما عندهم الحق، هما في داخلهم. تبون داك النهار اش كيبكي، راه حس براسو عيا، هما يقولوا نتوما عطيهم الصحراء عطيهم، انا مالي واش دخلوا، باغي يضرب واحد السطر يشم مع راسو واني مع راسو. اخوان الله يعزكم، عشان الملك عشان الوطن، سيدي الغالي صباح الخير يا وطني. تحية لجميع المؤسسات واولهم المؤسسة الملكية، العز المغاربة، الدرويش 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 داك اللي صابر في البلاد ومعاون معانا حتى ان شاء الله ولادنا يربحوا. حنا في واحد الفترة اللي كنحرتوا ولادنا غادي يحصدوا ان شاء الله. طول عمر سيدي، والله يحفظ مولاي الامير، والله يعز كل مغربي حر. مغاربة العالم نهضروا في الصحيح، دخلوا لبلادكم، سيدنا قال لكم دخلوا. كاين انجازات كثيرة واللي بغاني توصل في الخاص، كاين دعم، كاين عده امور، دخل عندك البنوك تعاونك، عندك بزاف د الحاجات، جيب على الخبرة ديالك، خدم في بلادك، دير، استثمروا، هيا بنا الى العلا. الله يبارك في عمر سيدي والله يحفظكم. وحتى اللي ما باغيش يدخل من الغربة دير على شي مشروع، خلي فيه شي حاجة، حس براسك بعدا عندك شي حاجة، واخا ملي تمشي غادي على ال voyage تقام لك، واخا projet صغير، اي حاجة اي حاجة. تحياتي لكم، الله يعز المغاربة فيما كانوا والله ينصركم. لاله مريم الله يحفظك بنيتي، والله ينقي طريقكم من الشوك جميعا. شكرا لكم، احبكم في الله. وراه كاع اللي دار متابعه شفتكم كلكم، غندخل ندير لكم متابعه. العز لكم والله يرضي عليكم، وعاش الوطن عاش الملك، وعشتم ايها الشرفاء، وكونوا قويين، حتى واحد ما يبكيك، مسلك شرفك. هذا داكشي راه باش يضعفوك يحيدوك اللور، هذا هو اللي كاين. هذه فيها مواقع التواصل الاجتماعي، بيعوا الشريه، كيخلصوهم الكابرانات، كي كيضربوا في البلاد الملك، ولا بغيتي تدوي حيدوك من الطريق، عاد براسهم زمعة حيدونا حنا غيدخلوا للبلاد. وهادو راه عندهم فيو، حيت كنتو رجال، راه العسكر كيتسنى فيكم والدرون موجودة. قادر 31، bravo bravo، اول cadeau وبولو بارد على من عند قويدر 31. قويدر 31 اللي بغيتي تلعب لعبه خبيثة تقول لي الضامن معايا، حيت ولاد بلادي جاو سبوني. اللي سبات شريفه انا كنحسبوا عليك جزائري، هادو كندير لك papier cadeau نعطيهم لك، حيت في ال live ديالي. اما في ال live ديالك ما تركبش عليها ودير براسك هذا وراك باغي تضامن مع مراة مغربية وحقه مغاربة. اللي كيسب المراة المغربية الشريفة ختكم ولالاكم، انا عنوان صبر، انا عنوان صبر ونضال. الا قلتيها من قلبك بوناني عليك ستة، سمعتوا؟ ولكن بلادنا وعزنا وفخرنا في وطننا وفي سيدي محمد السادس، الرجل الطيب العظيم اللي عطانا الاخوان اللي ما عطانا تحد. وعلى الرمز راه باش انسان ملك، راه واحد كيكون ouvrier opéraio وكيمشي يدير maladie وينعس، opéraio وكينعس، مالو مريض. ملك الاخوان يعني باش واقف، والطبيب ديالو، وانا هاد الكلمة غنقولو نتحمل المسؤولية ديال سيدنا، كيامروا بالراحة وهذا وما كيسمعش للطبيب، دهورت صحته على قبلنا. اذا حنا علاش؟ حيت عارف اشنو طاري لينا، وعارف المغرب علاش كيتعدى، والناس شنو كاين وشنو طاري، وعندو امانه يكملها. الله يطول عمرك سيدي، والعز والفخر حنا بيك ومعاك. عاش الوطن عاش الملك، اللي بغانا نبغيوه واللي ما بغاناش تعمى عينه. المغاربة كونوا اقوياء. تحياتي لكل مغربي حر، والله يعزكم والله يطول عمركم. والاشاعات والهضره الخاويه وهذا انا اش كنبغي، اللي بغى يطلع عطيو الدليل، سمعتوا؟ بركة ما شي مجموعات وشي هذا كتاكلوا في لحم بعضياتكم. انوضوا، اللي عنده شي لحيمات يمشي يدير بهم حط طنجيه، قعدوا بها قلوبكم. ها لا تاكل لحم اخيك وهو ميت. اخوان يلا والله لا نقطع، صافي صافي العالم الله. كسكس خويا، الكسكس الكسكس. يلا الله يعزكم، الله يحفظكم، والله ينور طريقكم. والله نقول لكم واحد الحاجة، والله ما باغا الاذى لشي حد ولا شي حاجة، باغا لي شي حاجة خير. النشيد الوطني هو الاول. ناري ديما مغرب، حتى المغاربة راه المغاربة ديال ناري دخلت في كمارت البيرصه. كيتبرهجوا بكم الجزائريين. هذه واحد اليوم جمعه قريبه الوقفة، اقسم بالله هذوك اللي كيسبوا فينا ويدي والله الا دايرينكم ضحكه. هادوك الكابرانات مدورين بكم كيرقصوكم وردعوكم الحقد، والاخرين مدورينكم تا هو. هاد السوايع البارسه اللي دوز دابا راه واخد فاسيه، راه سير يبني في المشاريع ودير في بلادو، كيديروا علاش رجعوا تبارك هاك معلق. المغاربة راه ما تيقش فيهم، قد اللي يبغي بلادو ولا اللي ما يبغيش. واللويلي راه مو قالت كيصيفط ليا. شوف خونه كلهم هازين الاقتصاد ديال البلاد وفهموها المغاربة. فلوس تبون كلهم كيدخلوا. اما سلطانه خيه هذيك طالعه السطح وما يصيفطوا لي تبني هذيك. واي واي شكون اللي عندها العمارة ديال سلطانه خيه؟ هادو هما على المغاربة. يلا الله يعزكم، بدا من الاول. يلا منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان، ملء كل زمان ذكرى كل سنة، بالروح بالجسد هب فتاة لب نداء، في فمي وفي دمي هواك ترى نور ونار، إخوتي هيا للعلا سعيا، نشهد الدنيا أن هنا نحيا، بشعار الله الوطن الملك. الله يبارك في عمر سيدي، الله الوطن الملك، شعار وافتخار واستقرار هذه الامة العظيمة. سويعد البارسا صدقتي، انا راه فيما شفتو هنا معلقه في وسط الكوزينة ومعلقة الراية، كلشي كاين، الدم والحب، ولان عندي 5 الوليدات ورياضيين، وفي ماذا محباهم في بلادهم، وهذا اخلاص وهذا هبه وقيمه، والله اكبر. والله يعز المغاربة والله يحفظ لكم وليداتكم. شكرا شكرا اختي هبه، شكرا لك. الله يعز المغاربة فيما كاينين. جمعه مباركة سيدي خالد، الله ينوركم والله يعزكم والله يفيض رزقكم والله يطول عمركم يا رب العالمين. الله ينقي طريقكم من الشوك. وجمعه مباركة لكم، احبكم في الله. ودعيو معايا على وليداتي والله يحفظ لكم وليداتكم. دعيو مع وليداتي ووليدات المسلمين، الله ينجحهم والله يفرحهم والله تشوفوا فيهم كل ما تمناو. ودير الخير تلقى الخير، هذا هو اللي كاين، دير الخير تلقى الخير. كندعي من قلبي، كونوا متاكدين ربي يقول لي الملائكة لك بالمثل، وانا بغيت ليكم بالثاني والمثني. الله يعزكم والله يحفظكم وشكرا لكم. هذا هو اللي غادي نقول لكم، شكرا شكرا. بركة بركة باش نقطع، ما شكون اللي كتصيفط ليا في الورود. شكرا شكرا شكرا. لا لا ولا اختي سميتك وهيبة، شكرا وهيبة شكرا. هاكاك باش ما يضيعوش. يلا الله يعزكم، انا غادي نقطع. الله يحفظكم. والخائن راه كيبقى خائن، والعز المغاربة الحرار، وما تخونوش حتى بعضياتكم المغاربة، وما نديروش الضحك في مواقع التواصل الاجتماعي. الله يرضي عليكم. وغادي نبقى ديما انا اللي تكلمت فيه كمغربي جوج كلمات حارات، ما كنتعلق خوتي، ما كنبدا نسب، ما كندير. وانتوما راه داكشي تعلق لكم عند الخونة وعند الجزائريين وعند. اذا كنقول لكم لا ما تبقاو ديروا فيها مدافعين وكتعنقروا، واللي كيمس الماء قليل عرض وما عندوش مو اللي مربيه. تحياتي لكم والله يعزكم كلكم. بغاشي تطفى راسي غيضرني قويدر دابا تلحتي ليا بهذاك كلاص واحد، داك اللي شافك تبون غتحيد عليك المانضه مسخوط الوالدين. المهم الاخوان شفتو قادر 31 لاح ليا كلاص. سلامه سلامه سلامه، غنبقى بلا غدا.